مازلت نخدم، مازلت ما عندي نفس يتنفس، مازلت نخدم بحر وما نخيل عليها حتى خدمه. واحد من ولادي بحر، واحد من بلادي بالضبط، مش ما اغلى منه، لهو يتنفس بيه بحر. أول ما فيق مش نقوم نتوضا ونصلي، نقرا القرآن لعبدا، عندي دعاء نقراه كل شيء، هيك قهوة الراجل، بعد نخرجوا ونستني غديكا، صلي الضحى متاعي، بعد نقصد ربي البحر، طلع الشباك يقولوا لي نخرج. والله انا مش ما اخترتهاش، ولكن عباره جات وحدها، هي كانت في تمشي فينا من احنا صغار، وكي مات عمي عام 86 خلف لوكا، عباره رجعت حبيت قلت نرجع الحنين كما كان مع بابا، شدت في خدمه قعدت نخدم فيها من عام 86 تو معنا 32 سنه. الحمد لله جي عندي البحر نترفد بيه، بعد غياب ولدي انا ما تحكيش حتى حد شيء. كي نمشي البحر ننسى كل شيء، ننسى كل وجاعة. بالنسبة لبرسيد وسعيد انا الوحيدة، عبارة امهم انا. برشا ناس تسميني بأسامي باهية. كما يقول المناظرة كل واحد شي يحكي، كل واحد يقول يا راجل، واحد يقول ما راح حديدية، كل واحد يحكي. وقت نعرف واحد ما عاد نقدر عليه بالمية في المية أنا نبطل، خاطر أمور ما كان سهل بحر، بحر صعيب، هو يقولوا داخله مفقود وخارجه مولود. حب نرجع ندخل نمشي الحج مرة هكا، أنا مشيت ثلاث مرات، نمشي حجة وزوج عمرات. أنا مش بعدش